السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شحالكم حبوباتي؟ بخير، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم من جديد في قناتي، قناة أسرار الجمال الطبيعي. نتمنى لأول مرة كيزور قناتي ما ينساش يضغط على زر الاشتراك وكذلك يفعل الجرس باش يوصلوه جديد فيديوهاتي بحول الله. فيديو اليوم هو عبارة عن وصفتين لعلاج السعال بطريقة طبيعية بمكونات طبيعية 100%. كنحتاج لتحضير هذا الوصفة. عندي حامض، عندي العسل الحر، عسل النحل، عندي الماء الساخن. بالنسبة للوصفة الأولى، الوصفة الثانية عندي القرنفل والماء الساخن. بالنسبة للوصفة الأولى كناخذ الحامض، غادي نعصره جيدا. حامضة عندي، من بعد ما عصرتها غادي نحاول نخويها في الكاس، وغادي نضيف عليها تقريبا كأس من الماء الساخن، كيكون ساخن جيدا. غادي نضيف ملعقة من عسل النحل، وغادي نحاول نخلط مكونات جيدا. هاد الشراب او هاد الوصفه كتاخذ في الليل مباشره قبل النوم. كنشربها، كتكون دافيه، كنشربها وكنعس مباشره. هذه كتصلح للناس اللي عندهم السعال او الكحه النشفانه. هذه الوصفه فعاله جدا لهم. اما بالنسبه للوصفه الثانيه، وصفه بسيطه جدا حتى هي. كنحتاج لتحضيرها عندي القرنفل. ناخذ حبات القرنفل، غادي نحاول نحيد لهم الرأس ديال حبة القرنفل. بهذه الطريقة غنختار 7 حبات قرنفل فقط. كل ليلة كنوضع 7 حبات من القرنفل، كنحيد لهم الرأس فقط. بهذه الطريقة غادي نضيف لهم كأس من الماء الساخن جيدا. بهالطريقة كنخليه حتى كيدفى، وكنشربو مباشرة قبل النوم وكنعس. هاد الطريقة ديال القرنفل كنتبعها تقريبا مدة أسبوع. كل ليلة كتساعد انها كطرد داك البلغم اللي كيكون في الصدر ديال الانسان اللي مريض. وصفة فعالة جدا. هاد الوصفتين ممكن تاخدوهم من دون الخوف من الأعراض الجانبية، لأنهم وصفتين طبيعيتين 100%. كتصلح للناس الكبار وأيضا للناس الصغار. كنتمنى نكون فتكم بهذا الفيديو، ولا عجبكم الفيديو ما تنساوش الضغط على زر لايك، وكذلك تبارطاجيو فيديوهاتي مع أحبابكم وأصحابكم. وشكرا على تتبعكم، وإلى فيديو قادم بحول الله.